من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم، وكان عندي واحد الالم ما نقولش لكم عليها في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض اللي غادي نقول لكم دابا، فما عليكم غير بهاد الوصفة، ديروها بعينكم مغمضين، غادي تخلصوا نهائيا. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه، الكحه، ارتفاع درجات الحرارة، الزكام، العطس، الحمى الشديدة، فهاد الوصفة هذه غادي تخلصكم من السعال الحاد، غادي تعطي تحيد لكم الضيق في التنفس، وكتدير حتى المناعة، يعني كتقوي لكم المناعة. فكيف ما قلت لكم غير جربوا هاد الوصفة، غادي تهناو وغادي تشكروني عليها. بغيتكم كاملين توصلوا هذا الفيديو هذا لاكبر عدد ديال اللايكات باش يوصل لكثير كثير ديال الناس، وكل شيء يستافد، ولينا الاجر وليكم، والله يشافي الجميع. بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. بسم الله على بركة الله. كيف ما غادي تلاحظوا معايا هنايا غادي نبدا الوصفة ديال اليوم. كيف ما كتلاحظوا هنايا عندي بطاطا تكون متوسطه، وبالنسبة لهاد الكمية اللي غادي ندير فكتكفي شخصين فقط، وانتم الا كانوا الاشخاص بزاف تضاعفوا الكمية فقط. هنا كيف ما قلت لكم عندي بطاطا متوسطه في الحجم، غادي ناخذها على هذا الشكل ونحاول نقطعها. ما لاحظتوا معايا déjà دايرة الماء كيغلى ليا، غادي نوضع فيه هاد البطاطا. ندوز وغادي ناخذ نصف بصله تكون حمراء، من الاحسن تكون بصله حمراء. هنايا نصف بصله كما قلت لكم، الا كانت الكمية مضاعفه كديروا بصله كاملة. غادي نوضعها حتى هي مع البطاطا ديالنا. غادي ناخذ الثوم، يكون هاد الثوم هذا الاحمر. فالثوم الاحمر كيف ما كنعرفوا انه رائع، زوين بزاف ودواء ما نقولش لكم عليه. فهنا غادي ناخذ واحد 3 الفصيصات ديال الثوم، هانتوما كيف ما كتشوفوا كيف ما كتلاحظوا. غادي ناخذها ونقطعها على هذا الشكل هذا. غادي نحتاجو ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون. رأس ملعقة من الإبزار، رأس ملعقة من الإبزار. هنا عندي ملعقة صغيرة، فغادي نحتاج رأس ملعقة كما كتلاحظوا. كمية من إكليل الجبل أو الآزير، كمية من إكليل الجبل أو الآزير. اللي متوفر عنده هاد اليابس يقدروا يديروا، اللي متوفر عنده هكا الآزير اللي طري يمكن له يديرو. كمية من الملح حسب الذوق. كركم مطحون او مدقوق على اليد. كمية من الزعتر، فالزعتر غني عن تعريف ونتيجته زوينة اللي غادي نحكو هكا بيدينا. 3 اوراق من ورقة الرند او لا اوراق سيدنا موسى، ودابا غادي نخليوه يطبخ لينا مزيان باش هاد المكونات يطلقوا لينا في هاد الحساء هذا. وفي نفس الوقت غادي نغطيو عليه، ضروري ما نغطيو على هاد الطنجره هذه. كما كتلاحظوا من بعد ما طفيت عليه غادي نحيدو هاد الاوراق ديال سيدنا موسى اولا ورق الرند، غادي نزولوهم. على هذا الشكل، وغادي نطحنوا الكل جيدا. هنايا من بعد ما طحنتها فانا كنخليها فوق النار تغلى ليا واحد شوية، حيت هاد الوصفة خاصها تشرب وهي سخونة ماشي باردة. كيف ما كتلاحظوا القوام ديالها فكيجي خاثر وزوين. ولا ما الا كنتو قويتوا الماء كتخليوها حتى تختار لكم، يعني حتى كتوكح واحد شوية باش كتحصلوا على هذا القوام هذا كيف ما كتشوفوا. صافي دابا من بعد ما غلات ليا غادي نعطيكم طريقه الاستعمال. كيف ما قلت لكم هاد الحساء كيكفي لشخصين فقط، هالكميه اللي بقات للشخص الثاني وكمية الاخرى هي هذه. دابا غادي نزيدو عليها واحد الكمية ديال الزنجبيل، ومن الاحسن يكون مدقوق على اليد باش هكا تهناو انه يكون طبيعي 100% وينجح معكم. كيف ما كنعرفوا ان الزنجبيل زوين بزاف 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 في هذه الفترة هذه ديال البرد، كيخرج لينا جميع البرد اللي كيكون في الجسم ديالنا. الا كان متوفر عندكم الزنجبيل الطري فيمكن لكم انكم ديروه، ولكن ديروا واحد الكمية قل من راس ملعقة باش هكا نتيجته زوينة وتقدروا ديروه في اول الوصفة، يعني مع الوصفات. الا ما كانش متوفر عندكم غادي تخليوه حتى الاخير كيف ما درت انا، كنديروه هكا فوق الحساء. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنخلطوا مزيان هاد المكونات. هانتوما كيف ما كتلاحظوا فما نقولش لكم بنين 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 هذا الحساء هذا بنين ونتيجته رائعة رائعة رائعة، وانا متاكدة انه غادي يعجبكم، وفي نفس الوقت غادي تلقاو عليه واحد النتيجة خيالية، وغادي تهناو نهائيا من الكحه، من ضيق في التنفس، من اي حاجة اللي كتكون في هاد الوقيته هادي ومع هاد الامراض هادو. فالصراحه هاد الحساء هو اللي غادي ينفعكم، هو اللي غادي يهنيكم من جميع هاد المشاكل هادو. الوصفة كما قلت لكم ولوليداتكم، وكتعطي حتى المناعة، يعني كتقويها. وان شاء الله كنتمنى ان هاد الوصفة هادي تليق لكم. كيف ما قلت لكم يكون عندكم اي حاجة من هاد الاعراض هادو، سواء السعال، سواء ألم في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، أو لا ألم في الرأس، الزكام، ألم في الحنجرة، العطس، الحمى الشديدة. فهاد المكونات اللي حضرت معكم فغادي تهناو نهائيا من هاد الأعراض هادو، وكيف ما قلت لكم حتى كيقوي الجهاز ديال المناعة ديالكم. وان شاء الله الوصفة تجربوها ودعيو معايا، تخليوها لي في التعاليق. بل طريقه الاستعمال كيف ما لاحظتوا معايا انا عاودت هاد الحساء سخنته، يعني حتى كنطحنوه كنعاودو نسخنوه مرة اخرى. بالنسبة الى سخنتوه كديروا له داك الزنجبيل وكديوه المكان ديالكم فين غادي تنعسوا بطبيعة الحال، كتغطاو مزيان. وكتشربوه عادي فحال اي حساء. يعني ملي تشربوه ما تنوضوش من البلاصة ديالكم، وبقاو مغطيين مزيان، غادي تحسوا بواحد التعرق، فتما غادي تعرفوا ان الوصفة ناجحة وغادي تنجح معكم 100%. داك التعرق كيخرج لكم اي حاجة خايبة من الجسد ديالكم، وان شاء الله كما قلت لكم هذه الوصفة غادي تنجح معكم. صافي كتغطاو جيدا حتى كتنعسوا وصافي، يعني ما كتنوضوش من بلاصتكم الا للضرورة. وان شاء الله يشافي الجميع ويسهل على الجميع. والى عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه باش هكا كلشي يستافد وتعم الفائدة. وبسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، تبقاو على خير.